وبركاته. فيديو جديد مع ابو علي بتاع الزيت، ومع منتج بعد طول انتظار اخيرا نزل السوق تاني ونزل بالعرض بتاعه القوي، الا وهو شيل ار4 من الجراكن القويه جدا. شيل كانت حرمانه منه بقالها اكتر من شهرين، منتج ما كانش موجود في السوق، و90% من الناس بل كلهم، واتكلمنا واشتكينا الشركه قبل كده واشتكينا لها وقلنا لها المنتجات مش موجوده. هي بقى سمعت الكلام، توفر المنتج الخام ايا كانت مشكلتها ايه. يا ريت شيل تراعي موضوع عدم توافر الزيوت في السوق، لان المنافسه بقت شرسه جدا. في زيوت اجنبيه ياما جدا داخله السوق، داخله اماراتي وكويتي وسعودي وزيوت الماني وزيوت انجليزي، كذا شركه نازله السوق بقوه. فالشركه اللي مش هتواصل الكلام ده بقى يتسمع ما يتسمعش، هم حرين عادي، احنا بنقول الكلام ده لله. الشركه لو ما حافظتش على تواصلها وتسويقها الجيد، انها تسوق لمنتجها وتوفر منتجها، اظن الموضوع هيبقى صعب، خصوصا في مصر هنا بعد توافر كميه الزيوت القويه، وحتى تطور الزيوت المحليه اللي زي مصر البترول والتعاون، التطور الرهيب اللي سياده الرئيس السيسي يعني مدي اوامر بتطور الشركات دي وتطور بنزيناتها. فالموضوع متهيألي هيبقى صعب الفتره الجايه. لكن احنا كلامنا النهارده عن المنتج القوي دوت، المنتج اللي خد موافقه من منصور شيفروليه، اللي بعد 28 سنه او 26 سنه في 2019 منصور ما كانش بيحط اي منتج عنده غير موبل في العجل الملاكي والديزل. خد موافقه من شيل وبدا يحط الزيت ده في توكيلاته في الاتوبيسات الام سي في العربيات الدبابه، في عربيات الجامبو. اقوى عربيه في السوق مبيعا واعلى مبيعا الدبابه والجامبو. الزيت ده النهارده بيتحط في توكيلاتها، جميل، وخد الموافقه. والشركه كانت لا تجرؤ، او اي شركه مش شيل يعني، لا تجرؤ انها تحط علامه منصور شيفروليه على الجيركن هنا اهو زي ما انتم شايفين كده. فما كانش حد يقدر يحط العلامه دي. ده موضوع يعني شيل مع كامل احترامي تفخر ان حد زي منصور شيفروليه ياخد الموافقه دي ويعمل الموافقه دي على زيوته. طبعا النهارده احنا هنتكلم عن المنتج ده، بيمشي كام كيلو، انواع العربيات اللي تحطه، ازاي تشتري المنتج، وايه لون الزيت، وهنعمله في الاخر نفتح لكم الجيركن ونقول الزيت لونه ايه. يلا بينا نبص على حاجه ازاي نشتريها وازاي نشتري المنتج. ولكن في الاول بطلب منكم الدعاء بس، عشان احنا الشهر اللي فات ده كنا في اقل من شهر يعني توفى حماية وتوفت حماتي وتوفى خالي الاكبر في اقل من شهر. فنسالكم الدعاء وما تنسوناش يعني بخالص الدعاء، لعل وعسى نلاقي اللي يدعي لنا، ربنا يرحمهم جميعا ويرحم موتانا وموتى المسلمين. يلا بينا، بسم الله الرحمن الرحيم. رقم واحد دايما زي ما بنتكلم معانا الا وهي نظافه الجيركن، مش هنعيد فيها ونتكلم فيها كتير. رقم اثنين نبص على تاريخ الانتاج. طبعا شيل من عيوبها ان هي بتغير مكان تاريخ الانتاج كل فتره، وبتكبر الخط وتصغر الخط وتعمل دربكه في السوق بسبب الحوار دوت. تمام، فيلا بينا نبص هنا عن تاريخ الانتاج. عندنا هنا ده على فكره يا جماعه اول رساله تجيلنا امبارح، جات لنا يوم 9 فبراير 22. دي اول رساله تيجي من شيل ار4. وعندنا تاريخ الانتاج على ال5 لتر. طبعا بطبيعي انها بتبقى على علامه شيل بالظبط، بس هو ده المكان المعتاد يعني للجيركن. خلاص، معانا 30 اوجست 21. ده الار4. خلاص. طبعا ما زلنا برضو، انا من الناس المتمسكين وبعيد وبزيد وهفضل حتى لو زيت عندنا يا جماعه من 6 شهور لسنه. حاول ما تشتريش المنتج، حاول تشتريه دايما انتاج حديث جدا عشان تهرب من حته ضرب الزيت. ده حاجه ثابته عندنا. رقم 2 معانا البرشامه، سمي الله كده. ورقم 3 بقى البرشامه بتاعت المنتج ال5 لتر، كل مره نفتحها ونوريها لكم في كل منتج لعل وعسى اللي بيفتح. معانا التكه رقم 1 والجيركن، وادي اللزقه بتاعتنا الرخمه اللي بتبقى موجوده في الجيركن كل مره. خلاص، شيل كل مره تعملها متعبه كده. انا خرمت البرشامه معلش بقى مؤقتا بس عشان ننجز. اتخرمت معانا، ماشي، نحاول نشيلها كده. معرفش ايه الغيه ان هي اتعملت تلزق كده. خلاص، طبعا الجيركن اتخرم معانا خرم اهو، ادي في علامه شيل اهي زي ما انتم شايفين، وعلامه شيل مائيه اهي، طبعا ضعيفه جدا. الجيركن ال 20 معانا العجل الاتوبيسات اللي بيتغير الزيت ده. تعال قرب معايا هنا، ادي التكه بتاعتنا اهي. خلاص، طبعا هنا الغطا كبير، العلامه مائيه واضحه جدا، علامه شيل اهي، وكلمه اوريجينال مكتوبه تحتيه. خلاص، ده الجيركن ال 20 وده الجيركن الخمسات زي ما انتم شايفين. طبعا فتح هوريكم لون الزيت ده في الاخر، خليكم معانا للاخر الفيديو هنوريكم. لكن هنتكلم كلمتين بسرعه كده، الزيت ده جودته ايه. طبعا الزيت دوت المستوى بتاعه زي ما انتم شايفين معانا هنا. تعال قرب عليا،
سي اي 4، سي اي 4 زي ما انتم شايفين هنا اهو. طبعا واخد موافقات بقى زي ما انتم شايفين اي سي اي اي، دي جمعيه صناعه العربيات الاوروبيه. خلاص، صناعه السيارات الاوروبيه، واخد موافقات ياما جدا. هتلاقي ابروف دي هنا من كذا نوع لو احنا قرينا، بس انا الفلاش بيتعبني. خلاص، هتلاقي عندنا ماك وعندنا رينو وعندنا كذا نوع، يعني كام افرود ومان. واخد موافقات طبعا من الديزل. الزيت ده ينفع ديزل، ينفع بنزين، بس تبقى ترمي فلوسك في الارض، غالي جدا بالنسبه للبنزين ومش هيمشي معاك اكتر من 1500 2000 كيلو. فخليك استخدمه في الديزل فقط لا غير. الحاجه الثانيه، الزيت دوت 15 دبليو 40، فتزيته اعلى من ال 20 دبليو 50. الحاجه الثالثه، الزيت ده اعلى من الشيل الاسود، اعلى من الام اكس، اعلى من اي زيوت في مستوى حاجه اسمها سي اتش 4 او 20 دبليو 50. الحاجه الرابعه، الزيت دوت يا جماعه كيلواته بتتحسب نسبه وتناسب. ازاي؟ ركز معايا. لا، الزيت الشيل الاسود والام اكس والزيوت اللي نفس المستوى 20 50 اقصى حاجه لها 3000 كيلو. الزيت ده بيوصل في عربيات ل 5000 كيلو. انواع عربيات اللي يمشي فيها 5000 كيلو هنتكلم في عجاله كده. الاتوبيسات الام سي في الجديده، العربيات الدبابه من فوق موديل 2020، العربيات التويوتا التيربو من فوق موديل 2020، اي عربيه موديل اسراوي كينج لونج جيمبي العجل ده كله الزيرو اللي بعد موديل 2020، كل العربيات دي ينفع تحط الزيت دوت. ولكن يحكمني ان انا عايز رجل واحده راكبه العربيه عشان تمشي 5000 كيلو، وهو ده مربط الفرس. 90% من اللي بالزيت ده بيستحمل معاهم 5000، العربيه اللي عليها رجل واحده فقط لا غير. عربيه عليها اكتر من رجل، الزيت ده 3000 ونص اقصى حاجه ليه، اقصى كيلوات له 3000 ونص. طبعا في عربيات في العجل الصيني لو الزيت ده لما بيقعد 3000 ونص ما بيستحملش، فما تستخدوش. كفاءة المكنة وتصنيع الصيني في اغلب الاحيان اقصى كيلوات له بتبقى 3000 كيلو، ولكن في عجل ياما جدا نجح فيه. الناس اللي بيحطوا مكن شرق اسيا نفس القصة، لو عايز تمشي عليه 3000 ويد 4000 كيلو، حاول تبقى انت اللي راكب العربية لوحدك والعربية عليها رجل واحدة. فالزيت ده النهارده عشاق الديزل والناس اللي معاهم ديزل بيحطوا سولار او بيحطوا جاز او حسب ما انتم بتسموه في بلدكم ايه، لان في ناس النهارده ما شاء الله متابعين من الجزائر والعراق والمغرب، كل دول اخوه اشقاء، وغير اي دوله ثانيه ما ذكرناش اسمها حسب ما بتسميه عندك. ده زيت ديزل فقط لا غير. رخر هو حاطط لك عليه العربيه النقل، مش حاطط عليه معلومات ثانيه غير كده. خلاص، فالزيت ده بيستخدم في الديزل. قلنا بيمشي كام كيلو، مش حتى لونها عربيه. معانا دلوقتي قلنا جودته عاليه جدا. الزيت ده يا جماعه ده يعتبر رقم 2 من فوق من اعلى الهرم. عندنا في اعلى الهرم فوق حاجه اسمها ار 6 ال ام، ده زيت بيمشي 7000 ل 10000 كيلو، ده اعلى الهرم. تنزل تحت طبعا العجل ده ما اتكلمناش على العجل المان والعجل المرسيدس النقل التقيل، العجل ده بيقعد ل 10000 كيلو في العربيات النقل التقيل الموديلات الحديثه، الام بي 2 الام بي 3 وانت طالع بقى كده في العجل المرسيدس النقل التقيل. الزيت ده بيقعد ل 10000. عن جوده الزيت وعن كفاءه الزيت وعن ازاي تشتري الجيركن من الشكل العام بتاعه. طبعا هنوريكم بس صوره بسرعه كده. من ورا الجيركن نازل عليه عينه 22 لتر 10% زياده، يعني 2 كيلو زياده. ده شكل الجيركن من ورا عشان الناس اللي بتشتري جيركن تعرف العبوه الاصلي من العبوه التقليد. خلاص، ادي شكل الجيركن، شكل البرشامه، وهنا نفس القصه، مفيش اي تاريخ انتاج ورا ومفيش اي حاجه ورا. طبعا في مشكله بتقابلنا، الناس جايه بتكلمني وتقول لي في التعليقات ان انت كده بتمهد للناس اللي بيضربوا الزيت انه يعملوا الجيركن. احنا ما بنمهدش، احنا بنعرف بس اللي عايز يشتري الجيركن اصلي بيتعمل ازاي، وبنقول للشركات لو في تطور ينفع تعمليه عشان تحافظ على منتجك، حافظ على منتجك بتطور من عندك. انت عندك ناس مفكرين، احنا مش هنفكر لك، احنا ممكن نقول افكار سريعه كده، لكن احنا مش زي الناس اللي قاعده شغلتها ازاي تحافظ على منتجات الشركه وتامنه. خلاص، ده كده شكل الجيركن. طبعا احنا مش باقي لنا في الفيديو كله غير حاجتين: سعر الجيركن ولون الزيت مقارنه بالزيت العاده او الزيت الاحادي اللي بيتضرب بيه الزيوت. خلاص، طبعا في حاجه سريعه، كان في ناس اتكلموا طبعا لهم كامل الاحترام، ريحه الزيت. النهارده ريحه الزيت يا جماعه بتحط حاجه عادي رائحه على الزيوت. النهارده ضرب الزيت بقى حاجه عاليه جدا والموضوع بقى فارغ جدا. انا بس العتاب اللي بعاتبه على اللي بيضرب الزيت ده، هو بايده يعمل مصنع لنفسه باسمه وينزل باسمه يبيع الزيت ما دام زيته كويس، وهو بيحاول يقرب من الجوده العاليه. النهارده المواصفات بتتباع على النت زي ما انتم يعني مش عايز اقول لك بكثره وبشاعه بتتباع على النت المواصفات بتاعت الزيوت.
فانت بدك تعمل زيت، حط اسمك عليه وانزل واقعد في السوق، ربنا يرزقك بالحلال. ايه الغي انك تقلد المنتج وتنزل حاجه اسمها درجه ثانيه؟ يا جماعه انا مبعوت لناس بدون ذكر اسماء، ومعايا حاجات ومعايا شيتات ومعايا مكالمات ومعايا حاجات بتقول لك ناس ياما عايزه تجيب زيت مضروب، يقول لك هحتاج درجه ثانيه، وانا عندي مصنع بعبي زيت درجه ثانيه. ايه درجه ثانيه ده يعني؟ الزيت يا اصل يا مش اصل. وفي حاجه اسمها ايفون درجه ثانيه، في ايفون كوبي. خلاص تمام. بصوا، طب بصوا معانا هنا، ادي الجيركن، هننزل بالراحه كده زي ما انتم شايفين. ادي لون الزيت، طبعا زيت 15 دبل 40 عمره ما يقارن بزيت لزوجه 50 ثابت. خلاص زي ما انتم شايفين ادي الزيت معانا بينزل ازاي. بص الزيت يا جماعه، بص الزيت، بص شايف الزيت. خلاص طبعا بقى في ناس تقول لك ايه العرق ولازم يكون الزيت مسيل وعامل زي العسل كده. لا لا لا، الكلام ده غلط جدا. الكلام ده مش في الزيوت المتعدده. ممكن لما يبقى في المكنه والزيت يتقل يوصل للمرحله دي. الكلام ده ما بيحصلش. طبعا شايفين الزيت عامل ازاي؟ ادي الزيت الخفيف اللي احنا بنقول عليه، ادي الزيت زي ما انتم شايفين اهو. بص الزيت اصفر ازاي؟ ادي الزيت اهو. طبعا ده يعني ده انقى من العسل، بل اغلى من العسل. خلاص ادي الزيت بقى التاني، كانت كوبايتنا المعهوده بتاعت الزيت الاحادي، ادي كسورتين اهو. ده الزيت ده. وطبعا بص لا مؤاخذه بقى باجي الصبح اهو هعمل كده. خلاص ادي الزيت ده زي ما انتم شايفين باين عليه اهو بتاع الار 4، وده الزيت العادي. ادي الزيت اهو، حطينا صباعنا زي ما انت شايف. سرعه اللزوجه بقى يا جماعه هي سرعه الانسياب، سرعه انسياب السائل على اي سطح. خلاص ده معنى ان الزيت بينزل بسرعه كده، سرعه صفه من الزيت. بص هنا بقى، بص هنا، بص الزيت هيقعد قد ايه، بص الفرق. دي تجربه سريعه، غطى صبع الاثنين وشوف سرعه الزيت من على الصبع عامل ازاي. مين اللي هيخلص الاول؟ ادي الزيت اهو اهو، شفت هنا ده لسه بيسيل اهو. هي دي اللزوجه يا جماعه. في فيديوهات ان شاء الله مع التطور هنعملها لكم، لكن الوقت دلوقتي مش وقتها لان دي محتاجه معدات، فاحنا مستنيين القناه تتطور كده يعني ومشاركاتكم. تمام. ادي الفرق بين الزيتين. خلاص هنعمل حاجه سريعه كده. الورقه بتاعت الورقه اللي بتبين، الورقه البيضاء اللي هتبين ان الزيت بيتشرب والزيت المعدن بيكتسبه وبيلزق عليه. ادي نقطه هنا اهي. خلاص انا بعمل نقطه بس، مش عايز اعمل كذا حاجه، انا عايز بس اوريك حاجه. خلاص انا عايز اوريك هنا ان الورقه هنا، بص الفرق، بص الفرق هنا وهنا. انا بس عايز اوريك ان دي الورقه اتمسكت بالزيت، وهنا ده الفرق، ان الزيت هنا ما لزقش في الورقه اصلا، الزيت هنا الورقه شربته. بص الفرق هنا. معنى ان الورقه شربت الزيت معنى كده ان الزيت بيلتصق بالمعدن. في ماده اسمها ماجنتيك دي بيلتصق بالمعدن، ما بيسيبش المعدن، وده بيدي حمايه. يا جماعه المعدن اللي جوه المكنه معدن مش مجلفن، خلاص معدن متعري من كتر الاحتكاك، فبالتالي بيحتاج دايما ان الزيت يغطيه في البروده وبيغطيه في الحراره العاليه عشان دايما يبقى ملتصق بيه. زي ما انتم شايفين الورقه هنا الزيت التقيل انزلق على طول من على الورقه زي التاني الورقه شربته. يعني بص امسح الورقه كده بقى في عرق هنا باين في الورقه شربان. انا بس يعني ايه بوريك الفرق بين الاثنين. كل دي في الاخر اختبارات سريعه كده يدوي. المفروض الزيوت دي بتروح معامل وبتختبر، مش الناس بس الكيميائيين اللي بيخشوا يعلقوا علينا. احنا بنعمل حاجات يا جماعه، انا راجل بشتري، انا بعمل حاجات تسهيلات للمستهلك ازاي يشتري المنتج. خلاص في النهايه احنا برضو بنعاتب على شركه شل وبنقول لها يا ريت تحافظ على منتجك وتوفره لنا، وبنقول للناس الزيت متوفر عندنا. الجاكيت ده ثمنه 326 جنيه. المنتج ده عندنا بالغيار بتاعه ب 310. الجيركن ال 20 ده ثمنه 1274 جنيه بالعرض 2 كيلو هديه، موجود عندنا ب 1200 جنيه. اللي عايز يشتري معاكم النمره هتلاقوها في التعليقات تحت وفي الفيديو وفي الوصف. وما تنسوش من الاشتراك والاعجاب لو انتوا عايزين تعملوه. وقبل اي حاجه افتكروا لنا دعوه حلوه يعني، واللي عنده اي سؤال يكتب تحت في التعليقات. ونشوفكم في الفيديو القادم مع ابو علي بتاع الزيت، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.